بريتيز جو التالت توجت فرقة المواهب البريطانية سيدني كريسماس بالفوز لعام 2024 بعد موسم تنافسي ضم مجموعة متنوعة من المواهب. حصلت سيدني على جائزة قدرها 250 ألف جنيه استرليني ومكانا في رويال فرايتي بيرفورمانس مع الممثل الكوميدي جاك رودس في المركز الثاني والراقصين بيجي وأفرونيتا في المركز الثالث. على الرغم